طاسيلت بوكم. باقي يجي عندي شي mon ami يقول لي درهم ندفن. وليت عندك اختي انا وصحراوي، انا بغيت غنسلم عليك ولا بغيت غندير فيك خير، يلاه غنضغط لك معاهم. دابا اش غندير هاد البشرة دابا هادي؟ غنقولوا لي دابا العزاوه دابا اللي خرجوا علينا دابا هذيك الافريقية، خليني ساكت بلا ما نهضر. لقى لينا السبه. شي سبابنا اليوم، السباب ديالنا هذاك الكحل، ما عرفتش غنقول كاع، داك العزي اللي ما عرفت influenceur في الميريكان ولا ما عرفت هذاك اش جاي يدير عندنا، دايز عند الكلاب ومن عندهم يجي عندنا، هذاك هو اللي جاب لكم ال plan. يلا تصنت مخك دابا. سبيد مسكين اللي كان سبيد. علاش رفيق بوبكر؟ علاش هذاك راه ولد عمي. فتح درس راسو زعما فاهم. حيت في الكره في اغلب الوقت la physique كتغلب le physique، كتفوق عليه. ما عرفتش كيفاش نشرحها بالعربية وما غتشرحش بالعربية وما غتجيش. يعني هذاك قانون الفيزياء زعما داك la physique تتغلب le physique. انا نعرف كتبوكيو في هاد اللعيبات وسمحوا لي. لا باش نشرح لك نشرح لك. انا عندي الشرح ديال قال لك اللي كيخطوا الخط كيعطيو بغيو يعطيو الخط الركراكي. le physique كتغلب ال physique. احفاد السنابل. ايوا وي غير شوي ويلي ويلي. اش هاد الشوادي، اش هاد القمه هادي، اش هاد القمه هادي، اش هاد الاخلاق هادي. كاع هاد الكاس ديال افريقيا دار لكم فرحه. هادشي غير ما ديتوش نتوما على من الله، كما ديتوه كما حيد حيد كما تزاد. السلام عليكم خويا، بغيت نسولك الا كان ممكن. oui خويا مرحبا. خويا دابا انا جيت للمدينة باقي جديد وبغيت نكمل فيها قرايتي، وبغيت نعرف شي بلاصة ديال الكرا ولا هادي نسكن فيها ولا شي حاجة، كان شي مساعدة من عندك من فضلك. قول لي اذا انت مغربي. مغربي، ولكن علاش؟ ايوا الا مغربي والدراري. السوار ديال واحد الدار خلصتها لك 3 شهور تسبيق، ليه ما دبرتش على راسك ان شاء الله. اجي بغيت نسولك دابا، انت ما كنعرفك ما كتعرفني، ولكن علاش تعاملتي معايا مزيان بحال هكا؟ حيت واحد العام نظمنا اجمل تظاهرة دازت في التاريخ ديال افريقيا واستفدت ان نهار الخير والصواب نديروه مع بعضياتنا حنا المغاربة اكثر من نديروه مع البراني. ديك الساعة غادي نكونوا امه تستحق الالقاب حيت درنا الخير. ولكن صافي هذه هي الطريقة باش نعرفوا البراني ومن ولد بلادنا من الاخر. الحاج ناضي. I'm experiencing the same side questions. حسيت بك سميتو بعدا تشيب لا سبيد. حسيت بك هاني باش ما يخسرش اغرب بكيا. هاد ال finale اللي كيتفرج فيه العالم كامل ضيعنا بينالتي وبلاتي على حقنا جرنا الله يحفظ. تابع الله يعطيك دير امكم شي مصيبة في هاد النهار هذا. الله يعطيك دير امكم شي مصيبة في هاد النهار. تابعينا الله يعطيك دير امكم العذاب. ويلي الهربه. والله الا كانت افريقيا نصنا وحق الله. عرفتي الترندات عطينا غير الترندات دابا. وهاد السنغاليين داو كاس افريقيا غا البارح، وغا البارحة صاحبي، وخرجوا اليوم كيطلبوا. يلا ما غير فيهم حتى وزه. وقلت انا زعما الا داو هاد كاس افريقيا نتهناو منهم شي 20 عام. ساعة والو داكشي مع. من هنا استنتج كون دينا هذا الكاس ما غيغير فينا والو. اخويا اللي فيه شي فيس راه فيه، هما معطيين لهم هذيك الطلبة صافي، ما كاينش، ما تحيد لهمش، واخا تكون ما عرف شنو كتشوفوا لاباس عليه باينة فيه، غايقول لك راه شي درهم. علاش ما ديناش الكاس؟ خوتنا في السنغال كيقراو طلبه كيقولوا يا ربي زقل علاش، وهجموا عليهم السنغاليين. عرفتي كون تمارك هذيك بيلاتي كانت غتنوض واحد الثورة، غتنوض يعني سفك الدماء. راه الحمد لله اللي حنا هذيك الكاس عطينا لهم، ماشي خوفا، حنا راه قادرين على شغلنا. حنا راه اللي كيقول لك المغرب غندخلوا ليه بحال دابا واحد الدولة اللي عاطي المغرب 48 ساعة، شوية 72 ساعة، شوية الفرقة ديال انتم مرحبا بيجيو قربوا الحدود، والله شنطحنوكم بالرب المعبود، والله شنرجعوا هذيك القضية ديال الصحراء ديال حرب الرمال. حنا غير كنقولوا لهم حنا شوف اللي ساكتين كنردوا عليهم بعمل، حنا كنقولوا ولا تسابوا ولا تنابزوا ولا كذا كذا، كنطبقوا معاهم. ولكن شوف راه من تعدى حدوده فقد ظلم نفسه. السحر مذكور في القران الكريم. البارح كان السحر والشعوذة، نعم كان السحر والشعوذة. شوف بالدليل، جابوا معاهم هذاك المشعوذ والسحار، لبسوه سيرفيطه باش نكون باش ما يبانش، ما بغاوش يلبسوا ديك الفوقية ديالو الى اخره، لانه غادي سميتو هذاك، سميتو داك اللاعب مشات ليه السمية ديالو كاع، صاني ماني ولا ماني صاني ولا ما عرفت، هذاك العزو اللي قال لك حاج وباني المساجد، حتى ما كاين لا باني مساجد، حتى شحال من حاج وكيمشي للشرع، كيمشي للقمره وكيمشي للشراب. وحتى من طفى العافية، الله يهديك، طفى العافية ويقول لهم اتقوا الله عز وجل. اللي فيه الحب ديال الايمان وحاج وكيعرف الله وباني المساجد، هو انهم يقول لهم لا اتقوا الله، ما ديروش السحر، خلينا نلعبوا معاهم روح رياضية. وكان حاج كيعرف بينهم وبين الله عز وجل، ما يعترضوش على ضربه الجزاء. السحر مرشوش اسود. دابا شوف اي سحر كيتسمى مدفون ولا مرشوش ولا مأكول ولا معلق كيتسمى سحر اسود. علاش؟ من اخطر الاسحار. هذا السحر المرشوش علاش كيأثر؟ كيأثر على الرجلين. معروف الناس اللي كانوا عندهم السحر مرشوش، يقول لك خويا كامل كلامك على صح. الناس اللي جربوا، نخليو دوك العلمانيين ودوك صحاب هادشي خرافات الى اخره، اللي كان خرافه هذا ان دل على هاد الناس ما قاريش الدين ديالهم. السحر المرشوش عنده تاثير على الرجلين، الانسان كيحس برجليه فاشلين، كيضروه، تنمال، كاين اللي عنده بوزلون، كاين اللي عنده ال sciatique بسبب السحر المرشوش. بالله واش حكيمي دخلنا على كبر الله كيلعب مع فرقه كبيرة، والبارح ما بانش دياز ماتشات الاولين اللهم بارك الدريب، والبارح ما بانش. ما ندويش على هذيك ضربه، هذيك نخليوها. شوف راه المغاربة شعب ذكي، ما بقاش الكلاخ الحمد لله. قال لك اللي ستروا الزمان فضحوا الفيسبوك والانستغرام والتيك توك، بقاو غير في السحر. واش كان اخويا كامل نقطة ديال السحر البارح؟ الساعة كان 100%، اللي بغى يتيق يتيق، اللي ما بغاش يتيق شغلو هذاك. انا ما جيتش باش انا نقنع، وعنده مفعول البارح، بان المفعول ديالو. والله الاخوان فاش داك الشيء راكم شفتوا داك خونا اللي مسكين اللي تصاب في راسو، وشتو داك اللي كلاه في رجليه، راه عرفت شي حاجة غادي طرا تما. شتو داك هذا ربي راه عارفو، ما بغاش يكتبوا لنا على داك الشيء. وحق الله الاخوان اقسم بالله، الله يدير الخير والله يرد بينا. هادشي غادي نقول لكم. تخيل معايا كنت ماركا هذاك البيلانتي، وحق الله حتى كنا غادي نضيعو. شتي الا كانت مقصوده هذيك القضية ديال انه يتزقل، فالمغرب اتخذ احسن قرار تقدر تاخذو شي دولة، حيت المغرب ما تيفكرش يحدا رجليه، المغرب تيفكر بعيد. حيت هاد كاس افريقيا تيبقى عام كسب رياضي مؤقت، احنا كاع دينا تفرح به شحال كاع، ولكن كنت ماركا وشبكات راه الله يحضر السلامة. هي شي تدافع عرفتي شحال ديال الارواح بتمشي. à part هادوك الناس مساكن اللي كانوا دوك مغاربة اللي قابضينهم في السنغال تيتسناو غير بيتي تماركاو ما عرفتش كانوا بيديروا ليهم. نتوما راكم فاهمين. المغرب نقد الصورة ديالو كبلد منظم، وتفادى هذيك الفوضى والروينه اللي تقدر تستغل اعلاميا ضدنا، واحتفظ على الاحترام ديالو القاري والدولي. وغير هاد ثلاثة ديال الحوايج فين يبان شي كاس افريقيا ولا كاس العالم. والدليل شوف احنا دابا خسرنا، واش داروا التشفيه والسبان المغاربة هرسوا ليهم محلاتهم في السنغال وطراو بزاف ديال الحوايج خايبين. وتخيل كون شبكات عندنا وطرات شي مكزاره اش بيوقع؟ حيت هذوك الجماهير في هذوك اللحظات كان ال logique طافي، العاطفة طالعه، بنادم ما تيخممش في العواقب، يعني تقدر طرا اي حاجة. فباش تمتص هذا الغضب هذا وطفي كل شيء تبارك الله. ولكن عرفتي شكون هو البطل من هذا الشيء هذا كامل؟ وحنا كمغاربه خصنا نساندوه، هو اللي زعم انه يمشي يتيري هذاك البيت. كان بايحماق، انا تيقول يا ربي ما تماركا. عرفتي كون تماركات. الله يواضع مع الخلف، مع الله يرحم، مع الله يجيب السلامة. وحق الرب انا اللي بيحمقني عرفتي باش تاخذ هذا القرار وشابكه والروينه والضغط في وقت وجيز وتنقد دولة على قدا، ما ساهلاش. الله يلا احتراماتي لصناع القرار. يعني عندنا ناس عباقره، ما هادشي قلتو لنا هذوك الدول وهما كاع داو هذاك الكاس، اش بيديروا به؟ خشيف في شي متحف، ومرة مرة شيروا صوروها انتم كاع ديتو. ماشي زعما تنبردوا على راسنا، ولكن صافي تتبقاو. فاللي بنقول لكم من هاد الهضرة هادي كاملة هو اننا ما خسرناش، حنا ربحنا بزاف د الحوايج، ربحنا كثر مما خسرنا. هادشي خلانا نعرفوا بزاف ديال ولاد الناس اللي دايرين بينا وباللي راه ما عندنا غير بعضياتنا. حيت القرار الصحيح ماشي هو اللي تيرضي العاطفة، القرار الصحيح هو اللي تيخليك تربح على المدى البعيد. ربحنا السمعة ديالنا، ربحنا بزاف ديال الحوايج، وديما مغرب واللي ما حبنا يدو. كنت غادي نخشى معاك صافي، انت قلت هذيك اللقطة الاخرى يا صاحبي، ولكن نشوف الاخوان خاصنا نديرو يد في يد. اخوان المغاربة بيناتنا خاصنا نكونوا محنين بعضياتنا. انا هادشي والله تخرج من هاد البلاد هادي والله ما يعقل عليك شي واحد، وانا تنقول لك من الاخر. كاين شي درهم ولا ميسي توبلي ما كاينش. non توما او فهمنا، انت مشي بحالك بدون مشاكل. توما او توما حيوان مرة، توما Maroc مزيان، Maroc مزيان، Maroc مزيان، توما ها خوي خوي يتعداو علينا في وسط بلادنا ولا شنو؟ انزلوا علينا البشر من هنا. Fuck you, fuck you bitch, fuck افريقيا، fuck كلشي. يلا تحرك. اخوان الصراحة راه شوف، راه ماشي كلشي بحال بحال صافي، راه تا هادو راه خوتنا، راه ماشي نقولو زعما صافي غير حتى وحده راه كتخنز الشوارع كتمشي داكشي اللي طرا في الماتش. دابا نردو كاع افريقيا كاملة خايبة، راكم شي شحال من واحد مسكين خدام تا هو هنايا، الا كانوا هما شي وحدين بعدهم خايبين خاصنا حنا نكونوا معاهم مزيانين. راه تا هما كاين اللي فيه مسلم، كاين اللي فيه كيصلي، كاين اللي فيه شحال من حاجة، هذا تلقى فيه باينة فيه مسلم، ولكن باش تجي بحال هكا وتقمعوا هاد المراة هادي ويقمعوا هاد الاخ هذا بحال هكا راه ما يمكنش. انا بعدا ما كنشرفش هادي يكون المغرب. مشى الجزائر شوهم وجا عندنا شوينا وردينا ضحكه. شنو اللي باغي ديروا؟ شجعونا شي شوية. Hold it. زيد شجعونا خوتي المغاربة. ها واحد. What is you doing? اثنين ثلاثة أربعة. هوب كيف. Oh! How you do that? عرفتي غير هاد الراية هادي شحال من وحدة تفقسو، تفقسنا العدو ديالنا تفقسو. إخوان عيب وحشومة هادشي. إخوان عطاو السيد اتساع، خليوه ترزق الله. الإخوان حشومة عيب هادشي. وما بينا وبينهم غير خير والإحسان، جمعنا الإسلام باش بينا نبغيو نرونو في هادشي، غير الفتنة هادشي. هادشي اللي كاين الإخوان، اليوم كلشي صافي حتى فيه حشومة الكومونتيرات. انا ما عندوش الوالدين، شي اللي سب هاد السيد الله ما عنده الوالدين بالله. شوف الله الله يرحم الوالدين، هذا خونا في الاسلام ما بينه وبينه والو. هاد السيد اللي كاين كيضربوا فيه وكيسبوا فيه، اش بينه وبينه؟ وتحياتي للاخوان الوالدين واللي في الماضي واللي كيحيا الله يغلبوا الحياة با دمو. هاد الشيء اللي كاين. شوف شوف بلاتي بلاتي المسلم اقول المسلم ما باقيش يتعداو عليه. عبد الله نهار الماتش بلاتي بلاتي اسمح لي، نهار الماتش اسيدي كان في الجامع كاع ماشي كاع هاد الشيء اللي كاين والله العظيم. كاينين الناس كاع اللي خلاو الجامع، هاد السيد ما خلا كاع. هادشي تنقول لكم الاخوان، شاد الكره هادي من الاخر راه فتنة، بنادم راه داير خدمته. دابا هاد الكره هادي اللي حاولنا باش تفهموني اش بغيت نقصد لكم، ما بقاش غيحاربوك بالسلاح باش تحيد منك هذيك كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله من فمك، بغا يحيدوها لك غير بالتليفون، بغا يحيدوها لك بالافلام، بغا يحيدوها لك بالكرة. راه دابا اللي كنشوفو دابا بنادم كيشد البلاصة ديالو في القهاوي، في التيرانات من 2 هو جالس حتى 10 ما كيطيبش، غير لا مشى دخل الجامع وجلس نص ساعة كيمل كيقنط. الله يرد بينا والله يلطف بينا. هادشي غادي نقول لكم اخوان خوتنا العرب كاملين، راه خاصنا نديرو في ايد في يد. راه هاد الشيء راه بنادم راه داير خدمته. راه دابا ولينا غنشوفو دابا حرب غطرا ما بين الخوت المسلمين. وتحياتي لكم، واللي شاف هاد الفيديو هذا يشاركوا باش تعمل الفائدة. تحياتي لكم.